بيوم من أيام الصيف سنة 1914 كانوا الناس بأوروبا عايشين حياة طبيعية. شباب باريس يضحكون بالكافيهات، شوارع فيينا فيها موسيقى، قطارات برلين متروسة مسافرين، وما حد ممكن يتخيل أن في كارثة قريبة منهم. بهذا الوقت كانت الصحف الأوروبية فيها أخبار عن سباق التسلح بين الدول، وفيها إشاعات عن تحالفات سرية، لكن الكل كان يقول إن الحروب الكبرى صارت من الماضي، وإن العالم الحديث يقدر يحل خلافاته بشكل دبلوماسي. وفي كاتب بريطاني اسمه نورمان أنجل كتب كتاب بسنة 1909 يقول فيه إن الحروب الكبرى مستحيلة لأن الاقتصاد الأوروبي كله مترابط، فأي حرب راح تدمر الكل، ومن المنطقي إن ما حد بيحارب. بس بعدها ب5 سنوات صار حدث صغير فجر سلسلة أحداث بأوروبا وقامت الحرب العالمية. هل ممكن يتكرر المشهد اليوم؟ لأن كل يوم تمر علينا أخبار أوكرانيا، غزة، الصين، روسيا، إيران، تايوان، وصرنا دايم نسمع عن حرب عالمية ثالثة. فهل إحنا صدق قراب من لحظة انفجار ما نبي نصدقها، ولا الأمور طيبة وما له داعي نبحث في الموضوع؟ بداية القرن العشرين كانت أوروبا مركز العالم، وكل شوي يطلع فيها اختراع جديد، سيارة، كهرباء، تليفون، تلفزيون. وفوق هذا كان بأوروبا ثقافة عالية جدا من فن وأدب ومسارح وأوبرا. مجلات الموضة كانت تنشر أسبوعيا وتباع بأرقام قياسية، والأوروبيين حاسين بثقة كبيرة بالوضع اللي هم فيه، لدرجة أن في شاعر إنجليزي كتب بسنة 1910: الحرب الكبرى أصبحت من التاريخ، لن تتكرر أبدا، نحن أذكى من آبائنا. لكن شفت هذا الوجه المشرق من أوروبا؟ كان وراه سباق تسلح عنيف جدا. بريطانيا بنت أكبر سفينة بحرية بالعالم، ألمانيا تبني أسطول بحري ينافس بريطانيا، الاتحاد السوفيتي يجهز ملايين الجنود، وفرنسا قصة ثانية لأنها فرضت التجنيد الإجباري وأنتجت 40 مليون قذيفة خلال 6 شهور بس وبشكل سري. يعني كل شيء كان يتحرك باتجاه التصعيد، بس ما حد كان شايف ولا يبي يشوف. وكل دولة مقتنعة مليون بالمية أن التفوق العسكري هو الضمان الحقيقي للسلام. All over the world we're working, we're going to have peace. That's what we want, that's what we're going to have. I say peace through strength. يعني من الآخر أسلحتك قوية، أجل أمورك طيبة وما حد بيتحرش فيك، وما حد كان واثق بالثاني أبداً. وفوق هذا التسليح العنيف كان في تحالفات مصغرة، يعني ألمانيا والنمسا والمجر وإيطاليا حلف، وبريطانيا وفرنسا وروسيا حلف، وهكذا. لكن منو اللي كان مستقعد للدول ويراقب كل تحركاتهم؟ الجرايد. كل هذه التحركات كان معاها صحف تراقب وترصد وتكتب، فكانت الأخبار وقتها بداية سنة 1914 كلها أخبار عاجلة وعناوين نفس مؤامرة فرنسية وخطر ألماني وتهديد روسي وخلافات بين الدول، والكل يتصيد على الثاني وإشاعات ورا بعض. الوضع كنا تويتر اليوم بالضبط. أغلب الأوروبيين صيف 1914 كانوا يخططون حق حفلة تخرج ولا سفرة ولا عرس، بس انقلب هذا الوضع خلال أسابيع بسيطة. يعني واحدة من عوائل باريس كان عندها عرس كبير بصيف 1914، وخلال شهر واحد بس العريس مات بالحرب والعروس صارت ممرضة بمستشفى عسكري. تخيل أن الأديب الفرنسي مارسيل برايست يقول إنه فقد كل أصدقائه بأول سنة من الحرب، بس مغنيات الأوبرا اللي ببرلين اللي العالم كله يسافر برلين عشان يسمعهم صاروا ممرضات بمستشفى عسكري. الحياة انقلبت فوق تحت خلال أسابيع بسيطة، وهذه القصة تكررت مع ملايين العوائل الأوروبية، وهذا كله بسبب الحرب العالمية الأولى. شلون صار كل هذا التغيير السريع وانقلبت حياة الناس فجأة؟ كل شيء تغير يوم اغتيال ولي عهد النمسا فرانز فرديناند بسراييفو تاريخ 28 يونيو 1914. اللي صار ان ولي عهد النمسا كان زاير البوسنة والهرسك، واللي كانت تتبع النمسا بذاك الوقت. كان ولي العهد ماشي بموكب الساعة 10 الصبح، وفجأة بدون اي مؤشرات غريبة انقطت عليهم قنبلة من الجمهور. كانت محاولة تفجير السيارة، طبعا السيارة تعورت بس ما انفجرت، فالسايق حاول يغير الاتجاه ويطلع من هذه الأجواء، لكن فجأة وهو ماشي بسيارته قرب شخص وأطلق النار على ولي العهد وزوجته، فماتوا على طول. واللي اغتاله هو شاب صربي، هذا الشخص اسمه برنسب، وكان عمره 19 سنة بس. وطبعا نيته كانت بس انه يبي ينهي تبعية البوسنة حق النمسا عشان تستقل، بس طبعا ما سكتول. النمسا استخدمت هذه الحادثة كذريعة عشان تبطش، والمانيا كانت تدعمها. بعدها تدريجيا ولعت بين كل الدول الأوروبية، وكل هذا بسبة هذا ابو 19 سنة. مو لو مكمل جامعة احسن لك؟
راح تذبح ولي العهد. بالبداية الكل ظن انها أزمة وبتعدي بعد أيام، الدبلوماسيين يتفاوضون والسياسيين يصارخون بالبرلمان والإعلام يحط بهارات كل شوي، بس الموضوع ظل يكبر بشكل تدريجي وما حد قدر يوقف هذا التصعيد. وفجأة النمسا تعلن الحرب على صربيا، روسيا تتحرك دفاعا عن صربيا، ألمانيا تتدخل لحماية النمسا، فرنسا وبريطانيا يعترضون. خلال أسابيع فقط العالم كله كان له دخل بهذه الحرب. حسبي الله عليك يا برنسب، الله لا يوفقك، قولوا آمين. الحرب العالمية الأولى اللي بدت بطلقة واحدة انتهت بعد 4 سنين مع أكثر من 20 مليون قتيل و21 مليون جريح و7 ملايين لاجئ. يعني خلال هال4 سنين أوروبا تقريبا فقدت جيل كامل. طبعا الحرب العالمية الأولى والثانية راح نسوي لهم حلقات بروح، لأن هذه الفترة التاريخية فيها زوايا لازم نفككها شوي. بس السؤال اللي يطرح نفسه الحين، هل الكوارث اللي صارت بذاك الوقت ممكن تتكرر اليوم؟ وهل العالم اليوم يشبه العالم قبل لا تكبر الحرب ب 1914؟ وهل راح تشترك بالقناة عشان ما تطوفك الحلقات ولا لا؟ من سنة 2022 أوكرانيا صارت رمز للحرب الجديدة، لأن روسيا غزت أوكرانيا، أمريكا والغرب دعموا أوكرانيا بالمال والسلاح، وأوروبا عامة تحاتي أن الحرب تتوسع وتكبر أكثر. ولو تروح باريس اليوم بتلاحظ أن هي بالملي بالضبط نفس 1914. الناس يشوفون الأخبار ويظنون أن الحرب بعيدة عنهم كل البعد ومو صوبهم، مع أن هذا السيناريو قد يكون مكرر. وهذا النوع من الصراعات مو موجود بس بأوروبا، حتى بآسيا. الصين تعتبر تايوان جزء منها وتهدد باستعادتها بالقوة، وأمريكا من الصوب الثاني قاعد تدافع عن تايوان. الكل بحالة مناورات عسكرية وتصعيد بحري وسباق تسلح، وممكن أي خطأ بسيط أو حادث بالغلط ببحر الصين يولع حرب ما نقدر نوقفها. أما كوريا الشمالية فهي قصة ثانية تماما. صدق أن أغلب تصريحات الرئيس مو صجية، بس هذا مو معناه أنه هو رئيس مو مندفع. وإمكانيات الدولة تخرع وعندها قوة نووية ضخمة، وكل شوي ترسل تهديدات علنية وخصوصا مع أمريكا. طبعا ما يحتاج أقول لكم أن الشرق الأوسط مشتعل حاليا، كلنا قاعد نشوف الأحداث اللي قاعد تصير بغزة ولبنان وسوريا وإيران وغيرهم من الدول. فالوضع العام متوتر، وهذا التوتر يخلي الدول شو تسوي؟ تتسابق من يكون عندها سلاح أقوى. بس القوة الحين مو نفس القوة قبل. بشكل العالم القديم كانت القوة عبارة عن صواريخ ودبابات وما أعرف إيش. أما اليوم تغير الموضوع. اليوم سباق صواريخ نووية وأسلحة ذكاء اصطناعي وهجمات سبرانية تقدر تشل دولة كاملة بضغطة زر. لما تشوف الدول الحالية تقط مبالغ ضخمة على هذا الجانب، وبنفس الوقت تشوف تطور وشلون تغيرت الأسلحة، تقول شنو نوع الضرر اللي ممكن يصير إذا اشتعلت الأمور بينهم. لأن بتاريخ العالم الدول ما كانت بهذه القوة. يعني مثلا الكيان وإيران يتسابقون بالتقنيات الإلكترونية العسكرية والوضع مولع بينهم. روسيا والصين يطورون صواريخ أسرع من الصوت وما تصيدها الرادارات. أمريكا تطور تقنيات حروب حتى بالفضاء. كل هذه التقنيات تقول لك إن الحرب القادمة ما راح تكون بالخنادق، بل بتكون بأماكن ثانية. وللعلم اليوم في أكثر من 14,000 راس نووي حول العالم، وأغلبهم عند أمريكا وروسيا. وروسيا عندها أكبر مخزون دبابات بالعالم، يوصل عددهم 13,000 دبابة. والصين عندها أكبر جيش عددي بالعالم، وهذا طبيعي لأن سكانهم فوق المليار. وأمريكا عندها أكبر ميزانية عسكرية بتاريخ البشرية كلها، فوق 800 مليار دولار. كل هذا التكديس العسكري عشان سباق منو الأقوى، بالضبط نفس سنة 1914. وهذا السباق مو الوحيد، في سباق أهم منه، وهو سباق الذكاء الاصطناعي اللي راح يغير شكل الحروب بالكامل. واجد يمر علينا كلام عن الذكاء الاصطناعي، والبعض يبالغ بالتهويل ضده، والبعض الآخر يبالغ بالاستفادة منه. وأكيد كلنا جربنا بعض الأدوات اللي فيها هذه التقنية، بس ما ندري أن هذه التقنية مو بس تفيدك بالكتابة والتصميم وتحط صورتك تخليك باباي فجأة. لا، هذه استخداماتك كنت في استخدامات أكبر جدا. الحين الذكاء الاصطناعي صار يستخدم بالحروب وله أدوار واضحة جدا. التحليل، يحلل لك بيانات ويطلع منها معلومات استخبارية مفيدة عن أي دولة. الهجوم السبراني، يخترق مواقع ويتحكم فيها مثل ما يبي. الروبوتات، لا هذا مو شيء خيالي، فهي تقدر تفكك الألغام وتسوي المهام المعقدة. نظام الدفاع، يقدر يتوقع التهديدات ويعترضها فيكون نظام حماية. الأسلحة اللي كانت تستعمل بالحروب قبل، اليوم قاموا يضيفون لها تكنولوجيا ذكاء اصطناعي عشان تتطور أكثر. فمثلا روسيا
تستخدم طيارات الكاميكازي بالحرب الإيرانية، لكن ضافت لها تقنيات ذكاء اصطناعي. وطيارات الكاميكازي هي نفسها القديمة اللي كانوا يستخدمونها باليابان، لكن طيارات كاميكازي الجديدة تقدر تخترق حدود دولة وتقصف بدون طيار. وحسب منظمة اير وورز اللي تراقب الصراعات والحروب، تقول ان الكيان قدر يستهدف شخصيات معينة بحروبه بسبب تقنيات الذكاء الاصطناعي. فتخيل انه يسمعون صوت الهدف مكالماته ويتم تحليل الاصوات المحيطة فيه فيعرفون مكانه. وعشان كذي ما تستغرب لما أمريكا تعلن ب 2023 عن تطوير روبوت مقاتل يطلع الناس ويتخذ قرارات بروحه بناء على تحليلات الذكاء الاصطناعي، لأن الذكاء الاصطناعي قاعد يخلي الأسلحة أقوى ويغير شكل الحروب. ولو دخلنا حرب عالمية ثالثة راح ننصدم من أنواع الأسلحة اللي ما كنا ندري إنها موجودة أصلا. طبعا هذا السباق بالتسلح مع تحالفات كذلك. فعندنا حلف الناتو المكون من 32 دولة، وهو أقوى تحالف عسكري بتاريخ البشرية، بس يعيش بتوتر داخلي وخلافات سياسية، لدرجة أن ضابط المخابرات الأمريكية سكوت ريتر يتوقع سقوط الحلف خلال ال7 سنوات الجاية، لأن كل التصريحات عن وحدة الحلف وما أعرف إيش كلام فاضي ومو صحيحة. وعندنا كذلك تحالف أوكوس اللي هو بين أمريكا وبريطانيا وأستراليا، واللي يواجه الصين بشكل مباشر. هذه التحالفات فعلا شكلها يبدو صلب، لكنها ما تخلو من الخلافات، وعادي جدا بأي وقت تنهار، نفس التحالفات الأوروبية اللي انهارت سنة 1914. وغير التسلح والتحالفات فعندنا سلاح مرعب جدا وهو الإعلام. فهو قبل الحرب العالمية الأولى كان عبارة عن صحف، والصحف مو هينة طبعا. بريطانيا بس نشرت 25 خبر مزيف خلال الأشهر الأولى من الحرب العالمية الأولى، لكن الإعلام اليوم تطور وصار أكبر من الصحف. ممكن تغريدة من رئيس دولة تطيح سوق الأسهم، وممكن إشاعة واحدة تتحول الأزمة عالمية. وحيل يعني صعب أنك تسيطر على الإعلام نفس قبل. يعني التسليح موجود والتحالفات موجودة والضرب الإعلامي موجود، وكل شيء يشبه الوضع قبل الحرب العالمية الأولى. فالمفارقة الغريبة وين؟ سنة 1914 الناس كانت تضحك على فكرة الحرب العالمية وأنها مستحيل تصير. بعدها دخلوا أكبر حرب بالتاريخ ومات أكثر من 10 مليون جندي. اليوم الحرب العالمية الثالثة صارت ميم نشوفها بشكل يومي، والكل يضحك على هذه الفكرة. سنة 1914 رصاصة واحدة غيرت شكل العالم، أما اليوم السيناريوهات واجد. طيارة أمريكية تطيح ببحر الصين، هجوم إلكتروني على محطة طاقة، خط أنابيب غاز ينفجر، اغتيال سياسي. أي حادث نشوفه بسيط قد يدخل العالم بسلسلة من التصعيدات مستحيل نوقفها. في منظمة حبت تراجع الأحداث اللي قد تسبب حروب كبرى على مدى آخر 10 سنوات، وهي منظمة كرايسيس جروب. والنتيجة أن بال10 سنوات الأخيرة كان في 12 حدث كان من الممكن أنه يسبب حرب عالمية ثالثة، وأنه ممكن هذه التراكمات تنفجر بحدث قادم. الكل يظن أن العالم أقوى من أنه ينهار، لدرجة أن الفيلسوف السياسي الأمريكي فرانسيس فوكوياما كان قايل أن إحنا وصلنا أحسن شكل للبشرية ووصلنا حق نهاية التاريخ وماكو ليفل أحسن من اللي احنا فيه. لكن اللي قبلنا قالوا نفس الكلام وكانوا جدا واثقين من شكل العالم حزتها ونظامه الدبلوماسي والذكي اللي تعلم من التاريخ. التشابه بين الأوضاع قبل الحرب العالمية الأولى والوضع الحالي مرعب بصراحة. سباق تسلح مو طبيعي، تحالفات معقدة، وإعلام مشحون، والوضع متوتر، والكل يظن أن الحرب العالمية الثالثة مجرد مبالغات. ومع أن أسلحة اليوم حيل أقوى والدول تقدر تستخدم ذكاء اصطناعي وهجمات إلكترونية ونووي وأشياء قد تضاعف الدمار بعيد الشر، وحتى شكل الحرب راح يكون مختلف، ممكن ما يكون مباشر أصلاً ويكون على شكل انهيار البنوك أو قطع الأكل. في جندي بريطاني شارك بالحرب العالمية الأولى وكان كاتب مذكرات يقول بواحدة من الصفحات قالوا لنا راح نروح للحرب لمدة أيام وأنا الآن في الخندق منذ 3 أشهر. هذا يبين لك أن تصاعد الأوضاع سريع ومو متوقع. هل هذا مستبعد؟ لأن بسنة 1914 كان مستبعد لين صار واقع واضطروا ان يتعايشون معاه. ما حد فينا يدري اذا الحرب قريبه ولا لا، ولكن اللي احنا متاكدين منه انه راح يكون شكلها جدا مختلف. والاكيد كذلك ان الدعوه للسلام هو احسن شيء ممكن يصير هذه الفتره، وان الحفاظ على السلام اسهل بمراحل من ان تولع الحرب ونروح بعدين ندور حلول للسلام. لما ندرس تاريخ الغرب طبيعي جدا نمر على الحرب العالميه الاولى والثانيه، لان هذه الحربين راحوا ضحيتها ملايين من الارواح، وحرام تمر علينا هذه الحقبه الزمنيه والتاريخيه بدون لا ناخذ منها درس واحد نستفيد منه. قبل 111 سنة العالم دخل بحرب غير متوقعة دمرت الكل، والكل تجاهل كل العلامات قبل لا تبدأ الحرب. ولما أحد يحذرهم من الحروب الطويلة يقولون له ها لا تبالغ. أتمنى أن كلامي ما ينفهم على أن دعوة للذعر والتشاؤم، لا تروح تشتري مليون كيس خبز وتخلص خبز الجمعية، لا،
شاء الله الأمور طيبة وما كل العافية، والله عز وجل هو الحافظ. بس هذه الحقيقة التاريخية تذكرنا أن احنا قد نكون عايشين حاليا بالهدوء ما قبل العاصفة، لأن التاريخ ما يستثني أحد. دمتم سالمين.